السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نحكيو في سيجي واحد اخر. بليس يدخل في الموضوع تاع كيفاش تقرا في الجزائر تو سا. على بالي اليوم كاين بزاف البرد في الجزائر، راهم صحابي بعثوا لي قال لك البرد، فجيت باش نطلع لكم مورال. اليوم راه حنا في البلاصه اللي راني فيها دركا موان 17 دوغري، وفي الليل راح تطلع موان 21، والصباح ديجا كانت موان 21. دونك راكم ملاح، نتوما راكم ملاح صافا. دونك اليوم راح نحكي على ان فيت، راح نحكي على سي كوا لا ديفيرونس اللي شفتها، لا ديفيرونس اسونسيال اللي شفتها بين بين لي زيتيديون، بين الطلبه الجزائريين وبين الطلبه الاخرين. يعني ديزون انا في الكتيبه تاعي سميتهم ويل تريند ستودنتس. دونك لي زيتيديون تاع الجزائر ولي زيتيديون الاخرين اللي هما يسون يعني تفورماو بطريقه مليحه. دونك سي كوا لا ديفيرونس؟ توكا هي اون ديفيرونس انا شفتها، صديق شفتها كليرمون اترافير لي زانتيراكسيون تاعي مع بليزيور زيتيديون هنا في كندا ولا في تركيا ولا في اليابان ولا في كاع لي زيفينمون اللي رحت لهم ايتو. صديق كاين عفايس تشوفهم كليرمون هكذا باين باللي تشوف لا ديفيرونس اونتر لي جون، اونتر لي زيتيديون هادو. و اوسي شي عاوني بزاف باش تاني نعرف هاد لي ديفيرونس اي تو، سي كو سي ليكسبيريونس نتاعي تاع لونسينيومون. صديق قريت دو كور في كي كنت في بوليتكنيك، كنت الماستر تاعي قريت دو كور، وتما كنت صديق لانتيراكسيون ديريكت افيك لي زيتيديون. وهاد لي زيتيديون سيتي دي زيتيديون تاع كاتخيام اني، صديق كو حين يكملوا قرايتهم هذاك العام. دونك شفت بزاف عفايس لي اللي عطاتني كوم باش نقدر نشوف الباراليل اونتر لي زيتيديون في الجزائر ولي زيتيديون هادو. صديق سي كوا لا ديفيرونس؟ اسكو سي باغاج تيوريك؟ اسكو سي كوا؟ اسكو سي لا كاباسيتي تكنيك نتاعهم؟ سي كوا لا ديفيرونس اكزاكت؟ دونك راح نقول لكم سي كوا ان فيت، راح نقول لكم سي كوا. بان ما كاش غير هادي، سي سير يا دوت شوز، مي هادي سي سير كو كاينه هاد اللعبه اللي راح نحكي عليها دركا. و و فات تاني انا سي بليس باك جراوند تاعي في الانجينيرينغ، دونك انا كنت في الجيني. و دونك مي جو سوي سيغ سيرتان كو صادير ميم لي سبيسياليتي الاخرين سي بريسك لي ميم زيستوار، يعني من نفس الحكايه. دونك لانه مشكل عام، يعني مشكل عام ماشي غير في الطلبه الجزائريين، فات كاع في الشعب الجزائري، ماشي مام با غير في الطلبه. سي با ان بروبليم جوست تاع لي زيتيديون، سي ان بروبليم جينيرال مي تشوفو كتر في لي زيتيديون. بون هاد البروبليم سي اسمه سي لا سيلف كونفيدنس. دونك سي الثقه بالنفس، الثقه بالنفس. الثقه بالنفس باش واحد يخدم عفسه، ولا يقدر يدير بروجي، ولا يقدر يدير جو سي با يخدم حاجه وحده هكذا. هاد الثقه هادي هنا في الطلبه لي زالجيريان فريمون ناقصه بزاف، ناقصه بزاف بزاف بزاف. ودوك نعطيكم دي زوبسيرفاسيون. صديق هنا سي كوا؟ صديق تشوف كيفاش تشوف هذاك ليتيديون اللي واثق من نفسه، كيفاش يعني الاعراض نتاع هاد الثقه كيفاش تشوفها، وكيف تاني ليتيديون تاع الجزائر الاعراض نتاع هاد عدم الثقه سي كوا. اونتر بارونتيز فات راني نقول الجزائر، الى واحد ماشي من الجزائر راه يتفرج على لا فيديو هادي، ممكن سا سي توجور لو ميم بروبليم. يعني بالك تونس ولا المروك ولا لي زوتر بيي جينيرالمون وين كاين يعني السيستم ايديكاسيون ماشي مليح، تلقى لي ميم بروبليم. مي بار كونتر ثاني كي نقول لي زيتيديون هنا ماشي سالمون لي زيتيديون تاع كندا، صادير ميم لي زيتيديون تلاقيتهم باغ اكزومبل في الهند، صحابي عندي هما واحد خدمت معاه في الهند واخرين ثاني هنوده ولا بلدان واحد اخرين، تلقى عندهم ميم شوز، عندهم سيلف كونفيدنس، عندهم صادير ميم تقول الهند زعما انت ماشي بلاد زعما كيما كندا ولا كيما الالمان ولا مي كومام عندهم هذيك لي زيتيديون تاعهم سون فريمون فور، سون فريمون اكسيلون. سي سا. دونك لي زوبسيرفاسيون تاع لي شفتهم في لي زيتيديون لي عندهم ثقه هنايا، سي
أم، تشوفها في لي سيرتو في لي بروجي، باسكو في لي كور سي با ان بروبليم. لي كور كاع الناس دير لي كور تروح تحضر كور البروف يهضر ومن بعد يعطيك دي دوفوار دي زيكزامان بلا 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 سي تو. مي في الريال لايف، في الحياه بعد كي تكون انجينيور ولا كي تكمل قرايتك تروح تخدم، سي با سا سكي امبورطون. سكي امبورطون سي كو كي نعطيلك ان تاش ولا كي نعطيك ان بروجي اسكو تقدر تخدمو ولا لا لا، سي سا بليز امبورطون. وهذا سي با نيسيسيرمون تكون عندك دي بون نوت، تقدر تكون عندك دي بون نوت مي ما عندكش ما تقدرش تخدم بروجي. دونك سي سا. وهنا سي كو كاين لي بروجي كاين بزاف، صافي كاع لي كلاس كاع لي كور فيهم دي بروجي جينيرالمون. دونك انا جافي لوبورتينيتي صافي نخدم في دي بروجي كي كنت مع لي زيتيديون، صافي كي كنت ناخذ دي كور و ميم طون و ميم بعد كي كنت نعطي انا ندير دي كور، كاين زعما انا نونسيني لي كور هادوك، كنت نسويفيهم في لي بروجي تاعهم. دونك نشوف كيفاش يتفاعلوا مع هادوك لي بروجي فيرسيس في الجزائر. كي كنت في الجزائر باغ اكزومبل كي كنت نقرا في بوليتيك و بوليتيك تاع الجي، كي يعطينا بروجي باغ اكزومبل كيفاش لانتيراكسيون تاع ولا لا رياكسيون تاع ليتيديون اونفير هذاك البروجي ولا رياكسيون تاع ليتيديون هنا اونفير هذاك تاع اونفير ان بروجي، سي فريمون ديفيرون. وهنا تشوف كاع يعني الحكايه كاع تتلخص هنا، تشوف لا رياكسيون تاع لي زيتيديون تما وهنا تفهم كلش. دونك هنا يسون ما عندهمش خوف هنا، صديق كي تعطي له ليتيديون بروجي نورمال فوالا تقول له هاو البروجي سي كوا لوبجيكتيف تاع البروجي، سي كوا سكون فو فار، هاهم لي زيتاب اي فوالا. ومن بعد انت تبدا غير تقيدي ستدي اونسينيون ولا عفسه تاعك غير تقيدي فيه اشاك فوا تقيدي فيه تسويفي وين وصل لي تتسا. وليتيديون ما تلقاش خايف، صديق ما تلقاش تقول البروجي هو يخاف هكذا نو نورمال بروجي وي ما كان بروبليم يخدموا عادي ويمشي، ماشي يخدموا بارفيتمون مي دو تريكا راح يخدموا. صدير ما عندوش الباك جراوند كومبلي ولا ما عندوش لي سكيلز اللي لازم باش يكمل هذاك البروجي دو ا زد، مي ما تلقاش خايف بزاف، ما تلقاش يرعش. بار كونطر حنا في الجزائر غير تسمع كلمه بروجي الناس تخاف، جور سي كوم سي حاجه جبل الوغ كو سي ريان، صادير كو سي جيست دو بليس سي في الجزائر لي بروجي كنا نديرهم سي بروجي تيوريك، صادير ما فيهاش عفايس تاع تخدم على بروتوتيب ولا تخدم على بصح. الوغ كو هنايا بزاف دي بروجي اللي خدمناهم سي دي بروجي تاع صادير فيها هاردوير، فيها خدمه، فيها عفسه فيزيك تخدم. سي با سي ماشي لازم ماشي دون تو ماشي كاع لي بروجي سي جيست تيوريك، كاين بزاف دي بروجي فريمون براتيك. وهادو اللي يخوفوا كثر لي زيتيديون تاع صادير لي زيتيديون تاع نخافوا بزاف من هاد النوع تاع لي بروجي. وكي نقول هكذا سي با مانيش نعيب فات فريمون مانيش نعيب، سي جيست بور فور دوني لي بروبليم لي دي تاعي سي كوا سي كو باسكو كاين طلبه في الجزائر دركا ما يعرفوش ويمشي ويقراو نورمال على بالو يدير في بالو بلي هذاك هو، مي اون فات ماشي هذاك هو. دونك انا نقول لك كيفاش الحاله راهي تمشي وكيفاش الحاله راهي في الجزائر وكيفاش من بعد واش لازم دير باش تنقص من هاد البروبليم. يعني نعطيك دي زاستيس وعفايس تقدر ديرهم باش من بعد كي تجي لهنا ما تخافش نورمال، تولي عندك ديجا هذاك السيلف كونفيدنس، تخدم ديجا دي بروجي اوكان بروبليم. مي سي جوست سا، يعني سي جوست دون سو سونس. دونك كي نعطي دي زاكجيستيف هكذا ولا عفايس مانيش راح مون بيت فريمون دو فوزيدي، يعني الهدف نتاعي فريمون نعاونكم باش الناس تكون باش المستوى يطلع وكما قلت انا نهضر بليس في الدومين تاع الانجينيرينغ لي ستوديون يقراو الهندسه، مي سي اكزاكت سي جو سوي سيغ سيرتان كو سا سابليك ا بليزيور d'autres domaines. باسكو دون تو لي كا كي تكمل قرايتك راح دون تو لي كا زعما كي تكمل قرايتك راح تخدم في ابري تخدم، وكي تخدم سي جوست دي بروجي كي اللي كانوا كاينين، ما كاش دي زيكزامان ولا دي تيست ولا دي دوفوار. anyway دونك دونك كيما قلت ديجا سي تشوفها في لي بروجي، تشوفها ثاني في لا كومونيكاسيون، صدير كو كي تقول له باغ اكزومبل ليتيديون هضر لي على البروجي تاعك يهضر لك افيك كونفيدونس يعني افيك اون غروند كونفيونس اون سوا.
ومام الا كاين دي بروبليم ولا عفسه يحكي لك جابي ان بروبليم ايسي كيفاش نقدر نحلو وكذا ودرت هاد العفسه وكذا. صديق لا فاسون اللي يهضر بها التون اللي يهضر بها سي تاع واحد واثق من نفسه، ماهوش واحد خايف من روحه خايف. و بار كونتر في الجزائر حنا لا بليبار دي شونز بعد غير تعطى البروفي يعطي بروجي ديجا البروجي هذاك ديجا جينيرالمون يكون مال ديفيني، يكون سي با توجور بيان ديفيني وكلار. دونك ولي زيديان دونك لي زيديان لا بروميير شوز يخمم فيها بعد سي لو بوين، سادير كيف شحال هذاك البروجي شحال فيه من بوين بلا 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 و زون كيفاش بعد نخدم لا موندر المينيموم دو تشوز باش ندير هذاك ماكسيميزي لو بوين. alors que le projet en fait c'est très important. يعني هنا في les projets sont vraiment faits pour que واش قريت في هذاك الكور tu l'appliques, c'est ça l'objectif. mais كما قلت انا les projets اللي خدمنا فيهم لها c'était vraiment des projets théoriques ou c'est pas c'est-à-dire malheureusement c'est-à-dire la façon les طلبة يرياجيو بها c'est pas la réaction تاع واحد الطالب حاب يتعلم فريمون باش من بعد كي يخرج يلقى روحو بيان well prepared باش يروح real life. نو سي با ماشي هذه هي لا رياكسيون ولا التعامل تاعو مع هاد لي بروجي. و فوالا دونك كيما قلت سي تو تاني لا كومونيكاسيون تاع يعني كان يوقف يبريزونط سون بروجي ويهضر عليه. سا سي ان اوتر سا سي اوسي زعما تشوف فيه بزاف فيها الكونفيونس هذاك تشوفو بزاف. وتشوفوا تاني في لي بروجي ميم دي كاين دي جون ميم دي زيتيديون صادير يدير دي ستارت اب عفسه هكذا يعني شركه ولا ايدي تاع شركه دي فوا تلقى ايدي عيانه صادير فريمون ايدي ماشي حاجه كبيره صادير فريمون حاجه نورمال ماشي حاجه كبيره نورمال عفسه صغيره مي ما تخليش يتوقف انه يروح يدير بروجي ويدير شركه ويهضر مع الناس ويهضر مع كليون ويدير ماركت ريسيرش ويدير كل كاع العفايس هادو. مي بار كونتر حنا عندنا في البلاد انا نعرف بيرسونيلمون ديجا عندهم دي تري بون زيدي مي مالوريزمون تلقاه اللي با كابابل تحس سي كوم سي راه مشلول السيد هكذاك شغل لي سون لي باراليزي شغل بواحد لي زيدي بواحد العفايس في راسو تخليه ما يقدمش تخليه ما يخدمش تخليه يبونس كي فا با ريوسير افيك سون بروجي. هنا سي فريمون لانفيرس هنا نيمبورت كوا يقدر يدير به العجب. هنا وماريكان سي اونكور بير سي ماريكان سي ثاني حاجه كاع واحده اخرى فاهم يعني سي الميم سيستيم. انا نورث امريكا سي بريسك لو ميم سيستيم مي يونايتد ستيتس ثاني عندهم سي بليز اغريسيف يعني في هاد لو سيجي نتاع الانتربرينورشيب. دوكا لي زوبسيرفاسيون بارابور لي زيتيديون تاع الجزائر ولا لي زيتيديون كي سون مال بورلي تريند يعني هادو باغ اكزومبل حنا باغ اكزومبل تقدر تشوف هاد البروبليم تاني تاع السلف تاع الثقه بالنفس اللي ما كانش شوفوا بزاف في لا فورماسيون هادي انا نكونفيرميها يعني 100% فريمون صديق الطلبه تاعنا مالوريزمون ما نقدروش نلقاو لانفورماسيون معلومه ما نقدروش نلقاها وحدنا. انا نحتاج معلومه صديق جو سي با معلومه نيمبورت كوا صديق الريفلكس نيميرو 1 تاع اتيديون ما يحش يحوز وحده ولا يحوز وحده يلقاها ايتو باسكو دون طولي كاع جينيرالمون واحد يلقاها. الريفلكس نيميرو 1 راح توجور يبدا يسقسي واحد ولا يعرف واحد ولا ما قالولناش ولا ما عطاولناش ولا صديق سي توجور ماشي هو سي الاخرين. alors que l'information نعطيكم اكزامبل باغ اكزومبل كاين بزاف دوكا دي ستوديون يبعث لك يقول لك جو سي با شحال دير القرايه باغ اكزومبل في كندا. هاد لا كيستيون هادي سي مانيش نقول لك ما تبوزيليش لا كيستيون كيما هادي مي لا كيستيون كيما هادي سي فريمون فاسيل تلقاها. تقدر تدخل للسيت يونيفرسيتي تكتبها في جوجل جوجل تكتب في جوجل يعطيك تدخل السيت تاع يونيفرسيتي تدخل تاك تقول لك سي يعني بلي ديتاي
الكان تاعك شحال راح تخلص بور لا فورماسيون تاعك. صدق ماشي مشكل تسال، ماشي مشكل تسال، سي با ان بروبليم. البروبليم سي كو كي يكون عندك الريفلكس هذاك ما كانش، هذا الريفلكس تاع تروح وحدك تلقى انفورماسيون ما عندكش هذاك الريفلكس، سي سا البروبليم. صدير الريفلكس نيميرو 1 تاعك تروح تسقسي ديريكت واحد اخر وتروح ولا ما عطى ولا ما جاوبكش هذاك العبد تولي انت ما حبش يعطي لي، ما حبش يقول لي، ما عطاو كاين هذيك لابورس وما ما انونساوهاش وما قالولناش والمعرفه وبلا بلا بلا والهضره هذه كاع. الوغ كو يعني طا با بوزوان دو سا كاع نتايا. صدير وحدك تبي تروفي دي زانفورماسيون. انا دركا اكتيالمون واحد ما يقدرش يلقى انفورماسيون وحده يسمع. صدير عنده مشكل، صدير اللي ماهوش عايش في القرن تاعنا هذا، باسكو دركا لازم تلقى انفورماسيون وحدك، وباش تلقى انفورماسيون وحدك لازم تاني تميتريزي تري بيان لونغلي، سا سي تري امبورطون. بون هاد السيجي تاع لونغلي تاني من بعد نهضروا عليه، سي ان اوتر سيجي مي داخل في هاد داخل معاها بعد. صدير سي صا بون باش ما نخرجش بزاف من الموضوع. ليسونسيال برمي الاعراض نتاع هاد النقص تاع الثقه بالنفس سيكول ليتيديون ما يقدرش يلقى لانفورماسيون وحده، توجور يحب واحد اخر يعطيها له واجده، وكي تعطيها له واجده يزيد يسقسيك ويزيد يحوس على لي ديتاي تاع لي ديتاي، وتشوف فيهم بلي كي جونغ يبرون با الريسك، يخافوا من الريسك، يخافوا من المخاطر. صدر صدر باش باغ اكزومبل جو سي با ديزون حبي ديزون تقول له كاين ستاج باغ اكزومبل في كندا اوبورتونيتي تاع ستاج، لازم شغل لازم تقول له كلش، لازم تقول له كدا وكدا وشحال يروح وكيفاش يروح وين يركب واش يلبس وبلا بلا بلا. سي بوكو صديق بزاف. صدير دي فوا يفو بروندر ان بو دو ريسك، يعني خلي شويه ان بو هكداك شويه حاله بابري مي تصدم هكداك. سي فري كاين عفايس لازم تعرفهم مي ماشي كاع لي ديتاي تاع لي ديتاي تعرفهم، سي با خلي شويه ليسباس نتاع الريسك، باسكو الحوايج الملاح في الحياه هذه سا برون دي ريسك اني واي. دونك سي سا. و اون جينيرال كيما قلت لكم كاين ثاني يعني خوف من لي بروجي توجور. باغ اكزومبل لي زيتيديون اللي يحقوا بروجي فان ديتي هكذاك تلقاه توجور بعد لا كيسيون بازيك اعطيني كاش بروجي وكذا، شغل يستنى البروف هذاك هو يجي يعطي له بروجي ويقول له خدم في هاد العفسه ودير هكذا ودير هكذا. الوغ كو نورمالمون وحدك نتاك تعرف روحك. قال اني قريت جو سي با جيني ميكانيك واسعه فيها بزاف العفايس. انا باغ اكزومبل جو مانتيريس بليس في هاد لو دومين في الجيني ميكانيك، دونك جو في شيرشي كالك شوز في هاد العفسه. دونك نروح نهضر مع بروف يخدم في هاد العفسه بالك انا بروبوزي له بروجي ولا جو سي با. anyway سي جوست يعني اون جينيرال كاين اون جينيرال كاين ان موك تاع كونفيونس في لي زيتيديون. بون دوكا سي كوا بون هنا اون فات هنا كيفاش يديروا باش باش يخليو ولادهم عندهم لا كونفيونس هذه. بون ما نطولش بزاف مي سكي فون فات هنا السيستم تاع ليديكاسيون، السيستم تاع اللي يعيشوا به هنا اصلا مبني على الانديفيدياليزم، صديق كل واحد يمشي حياته وحده ويدير حياته وحده. دونك في القرايه ديجا كي يكونوا صغار ديجا من الديبي كي بغى يدخل في سنه اولى ايتو يعلموهم يديروا دي بريزونطاسيون، صدير يجي ليتيديون وي اروح وقف هنا قدام صحابك احكي باغ اكزومبل على عفسه، احكي على ما سيجي ولا. دونك علموهم من الصغر، يعلموهم هاد العفايس، يعلموهم باغ اكزومبل وحده بعد كي يجي يخرج داخل ليكول وحده ينحي البوط نتاعو تاع ليفير يلبس صبا تاع ليكول، وكي يخرج ميم شوز يعلموا له الباتاناج وحده يبريباريها يحطها. دونك عفايس كاع هادو يعلموهم وحده. باغ كونطر حنا يعني في السيستم تاعنا سي بليس تكون اونتوري يماك هي تمشط لك شعرك وبلا بلا بلا وكاع ربي يحفظهم على كل حسب بيان. مي دي فوا بزاف هاد العفايس بزاف ثاني ينقصوا لك صديق تكون تعايش بالاتكاليه توجور متاكل على الاخرين، وهذه ماشي مليحه. سيرتو واحد كي يوصل واحد النيفو بعد لازم يزد برويتو تسال، يعني وحده لازم يمشي اموره. والاخر سي كو هنا سيستيم ديديكاسيون هنايا سيرتو في كندا ولا نورث امريكا ان جينيرال سي فريمون براتيك، سي فريمون اندستري اورينتد. يعني ما كانش بزاف سانتيريس بزاف في لا تيوري تو سا. كاين لا تيوري مي ماشي لا تيوري بور لا تيوري. هنا سي فريمون براكتيس كي بليز امبورطون.
دونك سي بور سا كيما قلت لكم لا بليبار تاع لي كور هنايا فيهم دي بروجي اللي يخليك تقدر تستعمل واش قريت في هذاك لو كور بور رياليزي كالكو شوز ولا بور فار كالكو شوز. لوتر شوز سي كو هنا باغ اكزومبل بوليتكنيك كنت نقرا هنا في بوليتكنيك مونريال ولا في لي زيكول الاخرين تاني كاع عندهم ميم شوز. chaque année كان un projet اسمه بروجي انتيغراتور. هذا البروجي انتيغراتور يبرون ان تريمستر و صديق ليتيديون يخدم فيه عفسه صديق بروجي تما ماشي بروجي صغير يعني بروجي شويه كبير. والبروجي انتيغراتور نيميرو 4 يديروا في اندستري يديروا فريمون في شركه ويكون بروبليم ريال اي تو سا. وانا كنت حاضر صدير بليزيور دي لي بروجي هكذا دي لي بريزونطاسيون تاع لي ستوديون. تشوف انا حضرت واحد باغ اكزومبل دو بروجي ليتيديون هذاك الى ميم يعني الى ديزايني واحد العفسه وإلا بريفتي صدير دار عليها براءة اختراع. وهاد البروجي خدموا في واحد الشركه مي كي تشوف هذاك ليتيديون تلقاه بوسيبل يعني نورمال. سي با لي نوت سي با العفسه سي با لي نوت سي با باسكو لي انتيليجون سي با نو ماشي كاع العفايس هادو بوتيتر يعاونوا مي لو بليز امبورطون سي الكونفيونس سي الثقه. هذيك اسكو عندك الثقه هذيك الثقه اللي تخليك وي نقدر نديرها نورمال يا كان بروبليم. سي سا يعني هذا هو البوان كريتيك يعني فات. فينالمون دوكا لا كيسيون لا بليز امبورطونت هو كيفاش انت دوكا في الجزائر في هذيك الاوضاع وكلش كاع واش رايح حيت بك كيفاش تقدر ساشون كو لو سيستيم تاع ليديكاسيون راك تقرا فيه ما عندوش ما كانش دي بروجي ما كانش عفايس كيما هادو كيفاش تقدر تخدم لا كونفيونس تاعك. بون peut-être il y a beaucoup de choses à faire mais au moins quelques idées نعطيكم quelques idées. بريميرمون العفسه هذه تاع لانفورماسيون لازم تريني روحك ستان ترينينغ لازم تستين فورماسيون لازم تفورمي روحك تلقى لي زانفورماسيون وحدك لازم تلقاهم وحدك ما تبوزيش ما لازمش يكون ريفلكس نيميرو 1 تاعك تسقسي واحد. ريفلكس نيميرو 1 تاعك لازم تلقى لانفورماسيون وحدك انت تلقاها. وكيما قلت لكم هذه ديجا سا مارش مع لونغلي صادير يفو ميتريزي لونغلي. لونغلي ما تشوفوش كوم لونغ لونغلي سي ما ولاتش جيست لونغ. لونغلي دوكا اكتيالمون انا نشوف فيها لونغلي سي كوم واحد العفسه اللي تخليك تعيش الحريه. سينو الا ما عندكش لونغلي ما راكش حر. هذه نعطيها لك من دركا باك ما عندكش لونغلي يو نوت فري راك مسجون في واحد البقعه صغيره وميم مو نيفو د لانفورماسيون راك مسجون في واحد النطاق صغير بزاف. الا ما تعرفش لونغلي ما راكش تعيش في القرن هذا راك تعيش واحد القرن واحد اخر تو سامبلومون. و باسكو فريمون دي فوا نحوس دي زانفورماسيون كاين دي سيت انترنت سي انكرويابل صديق لي زانفورماسيون تلقاهم فيهم سي كوم سي با سي كوم جور سي فريمون سي تختصر لك سنوات وسنوات نتاع اكسبيريونس تلقاهم بعد واجدين يعطيك لي كونساي تو تسا ادفايس everything جور سي تري امبورطون. دونك تعلموا تعلموا تلقاو لي زانفورماسيون وحدكم ونقصوا هذيك تاع ما عطاولناش ما قالولناش. شوف ما قالولكش يفو با دير يفو با ما تقولش بلي ما عطاولناش ميم سي سي فغي قول بلي انا ما لقيتش انا ما لقيتش لانفورماسيون هذيك ماشي هما ما عطاولناش باسكو هذيك لانفورماسيون اللي اي كاينه اني واي هو ما عطاهالكش مي انت تي كابابل لا تروفي سي تا بيان ريشيرشي. سي صا لوتر شوز سي هذه سيرتو لي جون اللي عندهم لي عم يقراو عفايس فيهم صديق لي عفايس براتيك باغ اكزومبل في الانجينيرينغ ولا عفايس هكذا في السيونس اي تو سا. الى ليكول تاعكم كما السيستم تاعكم ما فيهش بزاف دي بروجي سيو ديروا دي بروجي وحدكم ديروا دي بروجي سي تري امبورطون. لي بروجي سي فريمون امبورطون باسكو البروجي كي تخدم بروجي صغير تخدم بروجي ديفيني بروبليم وتيريزو البروبليم وميم سي تاك تشوف عفسه باك تسويفي ان توتوريال في الانترنت وتتصاك تسويفي وتوصل هذا هو اللي يعطيك الكونفيونس ان فات. هذا الكيميل تاع هاد لي بروجي هو اللي يعطيك كونفيونس. تخدم بروجي واحد الاول يعطيك شويه كونفيونس تزيد بروجي دوزيام يعطيك شويه كونفيونس في لي كاباسيتي تاعك كاباسيتي تكنيك نتاعك. باسكو باغ اكزومبل تقدر تعرف ان لوجيسيال مي اذا لوجيسيال هذاك زعما قراوه لك في ليكول وخديتي بون نوت مي لوجيسيال هذاك يعني ما خدمتش به جامي ريالمون بور فير كلكو شوز
الا ما خدمتش به بور فريمون فار كيلكو شوز، ما توجور تحس داخل باللي ما عندكش مازال كونفيونس، ما عندكش الثقه باللي فريمون راك تميتريزي هذاك اللوجيسيال وتميتريزي هذيك العفسه. دونك في دي بروجي، خدم دي بروجي صغار اون باراليل مع القرايه تاعك ولا في الصيف ولا واتيفر، مي خدم دي بروجي وحدك ولا مع صحابك ولا اني واي خدم. ودوكا كاين هما كاين شويه لي كومبيتيسيون تاع الانجينيرينغ وكاين عفايس هكذا. دونك سي تدخل في هاد العفايس او ماكسيموم، ما كانش بزاف مي سي تدخل او ماكسيموم، ولا ما كانش ديرهم وحدك نتايا. لا دينيير شوز سي ترافو. الاسفار تاعهم بزاف تاني، كي تسافر وحدك ولا تروح تشارك في بروغرام ولا تخرج وحدك هكذا، ما جور ماشي لازم نورمال نيمبورت كال بيي، مي سيرتو كون صديق انت سفر تاع تعلم، ماشي زعما سفر جوست تاع سياحه تو، هادي تاني ساعد بوكو. فوالا دونك il peut y avoir d'autres choses, mais dans tous les cas je pense c'est ça le plus important, surtout avec l'idée تاع لي بروجي. faut vraiment faire des projets، ما تبقاش جست مع القرايه تاعك. و en fait انا parmi les vidéos اللي حبيت نديرهم من بعد سي كومون هذاك تاع قلت لكم كيفاش تقرا في الجزائر. اون فيت ماشي انا في الجزائر، اون فيت ما ان بو بارتو دو الموند باسكو سي توجور لو ميم شوز. كيفاش تقرا اون جينيرال، باسكو القرايه كاين فيها لي نوت. كاين يقول لك لي نوت ماشي امبورطون كذا، نو لي نوت سون امبورطون حتى حد ما يكذب عليك. لازم توجور تكون عندك دي بون نوت. ميم هنايا سي تري امبورطون لي نوت. هنا نشوفوا لي نوت، ما كاش من هذيك زعما ما نشوفش لي نوت نتاعك، نو لي نوت سون امبورطون. قد ما يكون عندك دي نوت ملاح قد ما تسهل روحك في الادميشن و توت سا. مي لي نوت سون با تو، ماشي كاع لي نوت ماشي كل شيء. لازم يكون عندك لي نوت ويكون عندك لا ميتريز، صافي تميتريزي الدومين تاعك. و مالوريزمون دي فوا لا استراتيجي باش تكون عندك لي نوت كبار و لا استراتيجي باش تميتريزي الدومين تاعك سي با اكزاكتومون، c'est-à-dire c'est pas les mêmes stratégies. C'est-à-dire tu peux avoir des notes كبار مي ما راكش فريمون تميتريزي بيان لو دومين تاعك. وتقدر تميتريزي الدومين تاعك تو سام ديغري مي ما يكونش عندك دي بون نوت. حنا انا جو استراتيجي وين جو اسي دو دوني دي استيس وين تقدروا يكون عندك صادق ماكسيميزي لي نوت و ماكسيموم و ميم طون ماكسيميزي تاني لا ميتريز نتاعك في الدومين هذاك. او موان واحد الدومين صغير في الدومين تاعك، سي سا. دونك هذا بالك نهضر معاه عليه في مره واحده اخرى. سي سا. دونك جوردوي سي سا حبيت نتكلم. دونك غروسو باختصار يعني المشكل هذا تاع الثقه انا لاحظته بزاف بين الطلبه الجزائريين والطلبه الاخرين في الدول الاخرى. والسبب هو انه بون المجتمع توت سا والسيستم ديديكاسيون توت سا، مي حنا ماناش هذا الاسباب. مي حنا نحوسوا على الحلول. سي دير البروجي وحدك، سي تلقى دي انفورماسيون وحدك، سي تدبروي تتسال، يعني تلقى الحلول لروحك. ما تتكلش على الاخرين وما تقولش الاخرين ما دارولناش ولا ما عطاوناش. ذاتس ات. فوالا دونك نتمنى لكم اسبوع رائع. و فوالا حنا في الويكاند، دونك بون ويكاند ليا انايا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نشوفكم مره قادمه.